ولا déjà اعطيني l'équipe تاع le monde. نصيب، لازمني نصيبو خاطش واعره. واعرة فيها التفكير. تاع بالك président ما غير يبوزو les questions ما يجاوب. لا لا، c'est tout تاع le monde. déjà مانيش نشاورك، راح انا نعطيك la réponse. نديرو نديرو تاع le monde يا راجل، باينه. بن ساوله. تاج بن ساوله. تاج بن ساوله. هذه دقيقة نحبسوا فيها هذه. sérieux؟ هذا كان sérieux président. هذاك على بالك دوك تاج بن ساوله في دارو. هذاك هو يسكن جهة مستغانم ولا او قاعد في دارو، شوف تلفزيون، قال ايوا. entraîneur تاع le monde، قال تاج بن ساوله، هو ناض من الصالون تاعو ناض. انت كيف هذوك علاه تاج بن ساوله؟ تفاؤل، تفاؤل، هذا رزقه. حتى علاه تاج بن ساوله؟ خاطش اولا رزين. يعجبني، يعرف يلعب، technicien ومثقف، يعني هاد الصوالح كاع يوالم entraîneur، يوالم entraîneur، معناتها ينجم يونطريني المخاخ وال corps. صح. كان جيت نتايا président تاع le monde، les parkingeurs تنحيهم؟ لا لا. لا لا. شكون يشد الطوموبيلات؟ شكون يشد الطوموبيلات؟ contraire، نزيد نبرفكسيونيهم. تكنيك. يولي parkingeur même ما يكونش حاضر في ال parc يخلص. يخلص يا صح. كان جيت تا président تاع le monde، ال bureau وين ديرو؟ بيرو وين ديرو؟ الشريعه. شريعه. كافالا. Parce que الشريعة عاليه. هذاك هو. تسمى نقدر ندوميني la capitale. بصح كان جيت président تاع le monde. Les vacances، العطلة الصيفية وين جوزها؟ هذه بك هذه. هذه واعره. هذه اللي جاتني شوية واعره. جاتني الدمعة على بالك. طايتي طايتي. طايتي ولا المشكل. لا، شكون دير المساعد ديالك؟ هاي دخلت يده. صح، هذه باينه، déjà انفلونسيتك في الجواب. والو، فهمتك. فهمتك، كثر خير خويا، عاون خوك، عاون خوك، عاون. نفهمك يا راجل. صح، الله يسترك. من شدة الوضوح اختفت. صح. كان جيت président تاع le monde. ان شاء الله. شوية محرجه هذه، شكون تبعتوا retraite؟ دوك pour l'instant عندي واحد معايا باك. راك غير انت مازال ما acteur acteur acteur. شكون يبعثوا من les acteurs retraite؟ لا لا، ماشي. نبعثوا واحد، ما نقولوش، نقولوا اسمه لازم. كان تقدر تعطيني prénom سيدي نبعثه، ما كاش. هذاك هو، هذاك هو. نحبه بزاف على بالك. صح وقت. تسمى انا اللي نحبه بزاف، راني نحبه يريح. شكون؟ على بالك. ما تقوليش. Silence، شو ذاك ال silence هذاك، c'est un plaisir. كاع قرعجيه، كاع راهم هذاك يستناو. هما كاع راهم هكذا. C'est un bon هذا، c'est un silence qui parle، خاطر كاين un silence silencieux، كاين un silence qui parle. هذا واحد ال silence تعطيتوني دوكا روعه. Fort. Un très bon silence، عندي ما سمعت silence كيما هذا. كان جيت président تاع le monde. تنحي الطب المجاني ولا ما تنحاش؟ Contraire، نزيد نديفلوبيه. سقسي خويا. نديفلوبيه، وبالك نقدر même نبروفوكي المرض باش الناس تداوي باطل. باطل، voilà هذه هي. كان جيت président تاع le monde، تكطل les impôts على الناس المرفهين ولا لا لا؟ كثر les impôts بالك عليهم كاع. L'impôt sur les riches. ماشي غير على المرفهين، على مساكن. كاع صح، مساكن. انا هذا ثاني، لا لا، هذا الدراهم هادو كاع مساكن. خاطرش كاين اللي مرفه فقير، دوك ça dépend، كاين مرفه مرفه، كاين مرفه فقير، كاين اللي tellement اللي خاف من الفقر عايش فيه فقر ما قري مرفه. وكاين اللي فقير ومرفه، سبحان الله العظيم. هذه ما عنده والو، عنده في المخ، في المخ. Alors ce qui vient de toutes les façons، انايا المرفه اللي فقير Les impôts، les impôts. ديروا les impôts. كاش ما كاش. فمرفه اللي مرفه. C'est bon، c'est bon، c'est bon. اذا كنت انت رئيس تاع العالم. وكاين واحد مرفه هنا. على بالك غاتو عمره هكذا. كان كنت رئيس تاع العالم. باش تسافر. بصح ça dépend. طيارة. انت تقول لي باش. Hélicoptère، moto، hors-bord، فلوكا. Ça dépend المسافة. Ça dépend. Donc الا كانت بعيدة. راك شايف تروح الماريكان فلوكا. صعيبة. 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 طيارة. طيارة. طيارة خير. كان جيت président تاع العالم، سقسيك، تصنع سيارة تسميها ساروتي على وزن ماروتي. تصنعها؟ بصح ماشي ساروتي. ساروتي تسمى صويلح ساروتي. لا، على اسمي. بصح تقلبها خير، parce que كي ديرها saroutée يفيقوا لك بلي تقلبها، بدا ملحه. حالوسي. حلوسي، voilà، تصنع سيارات يا حلوسي. خمسة رواد. خمسة رواد، خمسة رواد. جديده. اذا كنت انت رئيس تاع العالم، عباك الروس بعثوا للقمر، الامريكان بعثوا المريخ، انت وين تبعت les satellites تاعك؟ وين؟ انت وين تبعتوه؟ هذا هو complet الفوق، على بالك complet. l'Alaska. l'Alaska، يروحوا يدوروا في البرد. l'Alaska فيها بركه، فيها بركه. satellites في l'Alaska. وكاين ناس تما. على بالي كان même des Algériens في l'Alaska. parce que كاين حنايا واش رانا نشوفوا صغير على واش ما راناش نشوفوا، معناتها الحاجات اللي ما نشوفوهمش كبار على الحاجات اللي نشوفوهم. ce qui في ذيك الجهة راهي فيها واحد العباد forts، بصح ما نعرفوهمش. justement، va les découvrir. voilà. ايها الاخوه. ايها الاخوه، voilà يا جماعه، انا راني باعت satellite l'Alaska باش ن découvrir. السؤال الاخير. على كل حال راهي حقيقه. احنا ماذا بينا يعني نتكلم مع الناس بكل طريقه وبكل صراحه. الناس اللي ما راهمش يبانوا لازم يبانوا. في بالكم اللي لازم لهم يبانوا. bon، اذا كنت رئيس تاع العالم بيناتنا، عبد كيما انا، عبد الفقير هكذا، تخليه يكمل الحصة ولا ما تخليه؟ خليك. خليك. خليك سفيان. كيما تخليني. خاطش علاه سفيان واش هو يدير؟ راهو يزرع في شوية فرحه للناس. الله يستر. والانسان اللي يزرع فرحه مليح. voilà، هذه هي. اما انا كيما تخليني، حنا نتخلصوا من هذه. بارك الله فيك. روح تريح. direct. روح تريح direct. شحال واعرة تكون président بعد تحبط. عاود ريح، عاود ريح، عاود ريح خويا، عاود ريح. وكي لا خليها، عاود ريح. درنا شي واحد النغمة هكذا، درنا. وين؟ top، c'est bon. انت دوكا من رئيس العالم. الهنوده يا رئيس العالم، تدينا للمرحلة الأخيرة لحصتنا لنهار اليوم رفقة نجم السهرة. نعم، شكون هذا؟ كيف شكون هذا؟ أنا نستنى فيها. أنا ثاني أو جاي نجم السهرة نهار اليوم. لا خسويلة، حاطونا تصفيق على سويلة. أوه. شكون انت؟ انا قاعد نقول شكون وكذا. لا لا، ما يامنش بنادم يكون شغل. او هضر عليا، اسمع، يهضر عليا. يردوه une planète، نسمع. اسمع، قال يهضر عليا هذا. ايه يعني نقول ما فهمتش انا ثاني صح. والله. وبالتالي حبينا نحطوك في نمط من خلال اخر استجواب والنغمه هذه والطكتوكه الهندية جبنا من الهند، من خلال الشخصية اللي لعبتها من احدى الحلقات تاع جمعي فاميلي اثنين، الا هي مرا جمعي. مرا جمعي. مرا جمعي. اتشا اتشا. اتشا اتشا اتشا. مرا جمعي، مشيتي الهندي، احكي لي شوية. واش نقول لك؟ إيه؟ انا عياني. انا عياني. عياني عياني. انا عياني. يود الهي غرقي في الماء. غرقي في الماء. غرقي غرقي. غرقي في الماء. دوماجي. دوماجي. هاي هاي. سفياني تشرب معي؟ تشربي معي. اشربي معي. تشيني تشيني. حلالي حلالي. حلالي حلالي. مرة جمعي. قل لي. واش؟ تاكلي كرموسي هندية انت في الداري؟ ناكلي في الداري. تاكلي في الداري. ماشي بزاف. ما بزاف بزاف. يسير في كرشي. اي بصح مرة جمعي. انت ممثلة كبيرة، وعلاش ما تمثلي في بوليدي؟ ما عيطولي شي؟ ما عيطولي شي. ما بيباولي شي. كان يعيطوا لي نروحي ونغني. c'est normal، c'est normal، c'est normal. مرة جمعي. هبلي في مهندي. اييه اييه. قل لي مرة جمعي. مرة جمعي، قل لي شو صاري؟ جانيتو. وش به؟ ملي خرجت لك من ناري ما باني. إلي هو. مرضي مسكيني. مرضي مسكيني. شاشي كابوري راجل فحلي. مرة جمعي. انت لعبتي بزاف في الفيلم هندي. اللي يلعب la batterie شحال يخلصيه؟ هو يخلص اكثر مني. شوي يلعب اكثر مني، خاصة فيلمين اللي فيه دبزه. وخطره ثلاثة في ضربه. 30 في ضربه. مالا تمي. اها. حمي نسقسيكي. سقسيني. ولا في الفيلم هندي يحبوا يجري بزاف، يغني بزاف، وعلاش؟ خاطر هم يهضروا بقلبي.